الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. اولا كنعتذر على التاخير اللي ما جيتش في الانطلاقه ديال هذيك الندوه هذه، لان كان عندنا واحد الاجتماع اللي هو في حد ذاته مهم جدا، المهم لساكنه مدينه فاس والناس ديال فاس. وفي الاول كان لابد ما نشكر وسائل الاعلام اللي واكبت هذيك الندوه هذه اللي دازت. هذه الندوه هذه اللي اشتغلنا عليها اكثر من شهرين، واحد طرقنا بها لوقات العلاج ديال المكتب، وقسمناها لعده محاور. المحور الاول هو كان تكلمنا على فيما يخص البنيه التحتيه، يعني كاين الطرقات، كاين لي فواري، كاين لي بلاص بيبليك. النقطه الثانيه اللي هي الاناره، اللي دايرين واحد التحدي مقاطعه اكدال ان 2025 ما يبقاش كاع ديك الليمينير ديال الصودين واللي كلشي ليد. النقطه اللي هي مهمه كذلك للساكنه خصوصا مقاطعه اكدال، انه ديال البيئه خدمنا على التنقيه ديال بزاف ديال القطع اللي هي خاويه، خدمنا عليها اكثر من 3 شهور. وكذلك خلق واحد الفضاءات ديال لي سباس فير، لانه ما يمكنش مقاطعه اكدال القلب النابض ديال مدينه فاس وما يكونش فيها واحد المتنفسات اللي الوليدات ديالنا يخرجوا ليهم. هذا كذلك خدمنا على تجويد الخدمه ديال الاداريه فيما يخص يعني ضمن دورات تكوينيه، دورات تكوينيه للموظفات والموظفين، خصوصا ضباط الحاله المدنيه، لانه كما كتشوفوا راه غاديين حنا في الرقمنه، ما بقاش ديك الورق. كذلك هذاك الرخص ولا كلشي كما كتلاحظوا، كما كيشوف كلشي انه ولينا تنشتغلوا بالبلاتفورم، ما بقاش الورقي. وكذلك المجال الثقافي اشتغلنا على، كان فيه جوج ديال لي فولي. الفولي الاول هو ديال الثقافه، الندوات والدورات وهذا. النقطه الثانيه هو المجال الرياضي. المجال الرياضي كما شاهدتوا كنتوا كتواكبوا معنا، مشكورين، انه اشتغلنا على كل الاعياد ولا كل مناسبات ما يمكنش ما نديروش واحد الحدث وما نخلقوش واحد الحدث رياضي اللي يكون مثلا. فبفضل ديال الساكنه ولا ديال المجتمع المدني ولا انتم كاعلاميين، بفضل ديالكم رحنا هنا موجودين، وبفضل ديالكم كنتمنى انكم تعاونونا مستقبلا نكملوا هذه المسيره ديالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد القادر الطباغ، النائب الاول لرئيس مجلس مقاطعه اكدال ومسؤول على مصلحه الماء والكهرباء بالمقاطعه. بدايه ما يمكن غير نشكر كل نساء ورجال الاعلام اللي جاوا صراحه غطاو معنا هذا اللقاء التواصلي الهام في اطار العمل التشاركي بين مجلس مقاطعه اكدال والمجتمع المدني ونساء ورجال الصحافه وكذلك ساكنه مقاطعه اكدال. كما كيعرف الجميع بان مقاطعه اكدال فيها عده مصالح اللي حنا الحمد لله كنشرفوا عليها يوميا، باش الحمد لله كل ساكنه بصفه عامه كنقوموا بالواجب ديالنا حنا كمنتخبين ولا كمدبري الشأن المحلي. كما كيعرف الجميع مصلحه مقاطعه اكدال فيها 13 مصلحه. دونك ملي كنقولوا على المصالح، كاين مصالح الاشغال، مصلحه الماء والكهرباء، مصلحه التعمير، حفظ الصحه، دونك المصالح ديال الحاله المدنيه. دونك حنا اليوم عرضنا على سيادتكم على الحصيله ديال هاد 3 سنين اللي الحمد لله حنا بالنسبه لنا كمنتخبين والله العظيم الا ماشي فرحانين، لان عندنا نتيجه ايجابيه. والحمد لله كما كيعرف الجميع بان كنقولوا ديما مع السيد رئيس مجلس المقاطعه والنواب وكذلك كل الناس مستشارات ومستشارين المقاطعه بان بغينا مقاطعه نموذجيه. لان علاش؟ راه الساكنه، حنا هنا من اجل الساكنه، حنا هنا من اجل مصلحه المواطن، حنا هنا من اجل كما كيقولوا نقربوا جميع المصالح للمواطن. دونك ما يمكن لي غير نشكركم، لان الحمد لله حنا باش نعاود نكررها بان كانت نتيجه جد ايجابيه ومشرفه. ومازال العطي يعطي ان شاء الله الرحمن الرحيم. حنا بالنسبه لنا مفتخرين بهذا العمل اللي كنقوموا به كمجلس كاطور وموظفي جامع مقاطعه اكدال. ما يمكن لي غير نوه بالعمل ديالهم، ما نساهمش، لان صراحه بدون موظف ما يمكنناش ننجحوا حنا كمدبري الشأن المحلي، لانه هما كيقوموا بواحد الواجب. لان ملي كيعيط واحد المواطن لواحد الطلب ما، راه حنا كنلتجؤوا لخدمات الموظف، ما خصناش حنا نبخسوا العمل ديالهم. من هذا المنبر ومن هذه المنابر الاعلاميه مشكورين. كنبغي نشكر كل الموظفات ديال مقاطعه اكدال وموظفي المقاطعه على العمل والمجهود اللي كيقوموا به يوميا. كما كيعرف الجميع حديقه فلورنس راه الحمد لله بفضل السيد الوالي السي معاد الجامعي مشكور، لان هذه جرأه قويه عند السيد الوالي، لان كان مشروع مرت الصفقه ديالو تعطات للشركه. ملي جا السيد الولي مشكور قام بواحد المبادره صراحه راه عنده جرأه قويه، لان ملي كيوقف واحد الشركه وباش يعيد النظر في ذاك المشروع، لانه هو شافوا مشروع غير ناجح. وانا السيد الولي يمكن لي نقول من هذا المنبر بان راه كان اذن صاغيه لساكنه مدينه فاس اكثر.
حنا واخا منتخبين العين بصيره واليد قصيره، ولكن بالدعم ديال السلطه المحليه في شخص السيد الوالي وجميع رجال السلطه ديال المقاطعات كذا اللي كيقوموا بهذه المجهودات اليوميه، راه قدر يغير. مثلا ساعات فلورنس ولات مرأب من جوج طبقين اللي يكون ما فيه ما بين 450 حتى 600 سياره. اكثر من هذا جميع الشوارع بمشاريع محمد السلاوي، محمد الفاسي، لا كذلك بالنسبه لطريق موزار، طريق الصرو، جميع الشوارع كان جرعان السيد الوالي داك لي ريفوج اللي كانوا في الوسط اللي ما كيبغيهم حتى شي واحد، اللي كانوا كيعرقلوا السير صراحه. الحمد لله حنا كمنتخبين ولينا مرتاحين اكثر، لان كنشوفوا بان كاين عمل من طرف السلطه المحليه، وحنا حتى المنتخبين كنشجعوا نخدموا ملي كيكون واحد المسؤول قاد وحازم كل حزم باش ينقذ هذه المدينه ويرد على الاعتبار ديالها، حتى حنا غادي نديروا يدنا في السلطه المحليه وما نقولوش لا. بالنسبه لهذوك الممرات واش غيكون تما باصوي، واش كتكونفيرميو نتوما كمنتخبين ولا فقط كتبقى مجرد هضره؟ لا هو الباصوي كاين، الباصوي كاين في البرمجه، دونك غيكون في الجوانب اللي حتى الساعه كاين في الجوانب. وبالنسبه احنا بالنسبه لنا ما يمكنليش نهضر على، لان خارج النفوذ الترابي ديالي بحال هذا كاين بعض الشوارع خارج النفوذ الترابي، ولكن مقاطعات كذا كما قال السيد سي عبد اللطيف رفوع مشكور في المداخله ديالو في اثناء الحصيله ديالنا اللي عرضنا في داخل مجلس المقاطعه، ساحه الجباري هاي تضرب بها المثل. احنا في طور الدراسه مع الاخ مصطفى بن عياد مشكور المسؤول على التعمير بالمقاطعه، ان شاء الله احنا عندنا يقين كبير بان مقاطعه اكدال بالازقه والشوارع ديالها وبالاحياء ديالها نعيدوا لها الاعتبار، لان احنا راه الحمد لله من ذاك المنتخبين اللي جينا باش نشتغلوا، ما جيناش باش نتصوروا. اهلا وسهلا، معكم محمد الزيري النائب السادس لرئيس مجلس مقاطعه اكدال والمشرف على مصلحه الصحه. اولا احنا اليوم جيت سعداء من اجل تقديم يعني حصيله نصف الولايه لمجلس مقاطعه اكدال اللي كانت حصيله جد مشرفه، وهذه الحصيله وهذه النتائج بناء على المجهودات الجباره اللي قام بها مكتب المسير لهذه المقاطعه. كذلك إخواني وأخواتي المستشارين والمستشارات أغلبية ومعارضة، كذلك رجال السلطة المحلية على رأسهم السيد والي جهة فاس مكناس وعامل حملات فاس، كذلك الدور المهم اللي كيقوموا به موظفي وموظفات هذه المقاطعة يعني العزيزة على قلوبنا. كما تعلمون أن مصلحة حفظ الصحة فهي مصلحة اللي تشرف على مجموعة من النقاط، منها الصحة الغذائية، كذلك صحة ولا حماية العاملين، كذلك صحة السكن وصحة داخل المؤسسات إما الفندقية والمؤسسات التعليمية، كذلك حفظ الصحة البيئية والوقاية من داء السعار، وأخيرا يعني معاينة الوفيات وتسليم الشواهد الدفن وكذلك نقل الأموات. فكما تعلمون هذه المصلحة اللي تبارك الله كتوفر على أطر كبيرة، يعني الحمد لله اللي كتشرف على هذه المصلحة، رغم أن المصلحة يعني ما فيهاش يعني واحد العدد كبير من الموظفين. فكنتمنى من الله أن السيد رئيس جماعة فاس بأنه يتفكرنا يعني باش يزيدنا يعني مجموعة ديال الموظفين باش يساهموا، خصوصا يعني النقاط اللي كتشرف عليها هذه المصلحة، وكذلك يعني يكون استجابة أكثر للمواطنين والمواطنات. فهذا يعني نداء له، كنطلبوا منه بانه يضيف لنا يعني موظفين، لانه العدد اللي كاين الحالي اللي كيشتغلوا يعني في هذه المصلحه فهو قليل بزاف، وخصوصا ان هذه المصلحه تشتغل ليل ونهار يعني من اجل توفير الصحه والسلامه لجميع المواطنين والمواطنات. فشكرا جزيلا لكم، وكنتمنى لكم التوفيق وسنه سعيده، وكل عام وانتم بألف خير.